بكم مشاهدينا. أنا كورين فرحات أرحب بكم. المأساة السورية أودت بحياة مئات الآلاف وأدت إلى تهجير الملايين ليعيشوا في المجهول آملين بحياة أفضل وإن بدأت من الصفر. نتعرف اليوم على سوريين هاجروا إلى الولايات المتحدة باحثين عن الأمان والعيش بكرامة، تاركين ماضيهم وحاملين معهم ذكرياتهم. مصاعب جمة واجهها هؤلاء في رحلتهم وما بعدها يطلعوننا عليها ويخبروننا القصة كاملة. أنا من حمص، استشهد جوزي بحمص، فأخذت أولادي، خفت عليهم، أخذت أولادي وطلعت على الشام. بالشام قعدت 3 شهور، جتنا قذيفة بالبيت وتصوبت أنا وأولادي. بنتي كانت إصابتها خطرة شوي، عملت لها عمليات 3. ما بقدر امشي كثير انا، لانه في عنده عم مركب سياخ هون باجري ومركب براغي، وفي عندي وجع بالركبه، وعندي العصب مضروب، عندي شلل بالاجر، ما في اعصاب. أنا ما عندي هم إلا الأولاد أكثر شيء، يعني ما بفكر غير بالأولاد بس. More than 470,000 people were killed. More than 1.9 million were injured. 12 million people who are displaced inside or outside of Syria. حابة يساعد الريفيجي، وحابة إنه كمل دراستي الجامعة وتخرج صرت دكتورة. أنا حابب أصير مهندس معماري عشان بكرة بالمستقبل أقدر أرجع وأبني وطني. I am Judy. I'm 18 years old. I'm Marshall. I'm 16 years old. أنا أيمن من حمص، عمري 16 سنة. كتير صعب إنه العيشة هون، صعب كتير إنه تبعد عن بلدك، تبعد إنه عن أهلك وناسك. لما أجيت حسيت شوي بالغربة لأن كان كل العالم بتحكي لغة غيرنا. حسيت البلد غير، وبعدين تاني يوم تعودنا. أول ما أجينا لهون ما كنت أحكي لغة إنجليزية، صرت أروح على المدرسة، فكنت أحس يعني حالي إنه يعني مو منهم، يعني ما بحكي إنجليزي، وما كان في حد يساعدني أبدا باللغة العربية أو يترجم لي أو الأنسات إنه شو يحكوا أو الطلاب. The hardest year of my life was when I moved from Syria to the US, because a lot of obstacles and challenges I had to face, language barrier and culture shock. كان في وحدة عراقية معي بالمدرسة، فكانت تصير تأثر علي لأنه ما بيمشي الحال إنك تضلي لابسة حجاب مشان الرياضة كل إنه برياضة مشان اللعب لأنه لازم تشيلي حجابك، يعني تلبسي ثياب رياضة. فأنا ما كنت أرضى، يعني لهيك أول ما أجيت لهون كان كتير في ضغط صعوبة، يعني ما بقدر أحكي إنجليزي إلا إنه ديني ما بيسمح لي إني أشيل حجابي. يعني مرة طلعت بالباص، فواحد صار يقول الله أكبر بوم، الله أكبر بوم، يعني شو بدي أحكي معه أنا؟ Well, it's a very tough time to be Arab, to be Muslim, to be different in America right now. The political environment in the US and in Europe has become very toxic. So even for people who are Arab American or Muslim Americans are having a hard time. For refugees, it becomes much more difficult. It's difficult and challenging, and it can be overwhelming for many people. Families have to overcome language barriers, they have to overcome learning a new system, and they have to overcome learning a new transportation system, getting to know their neighbors, getting to know the school, getting to know the culture around them. And then with that,
The resettled families that we have here in Chicago also have to deal with having the difficulties of paying their rent or having difficulties retaining their jobs. نحن ما كنا نعرف شيء هون، يعني وصارت معي مشكلة بذاك البيت. أنا كمان ما كنت عم اشتغل، قضيت حوالي شي 4-5 شهور وأكتر شوي ما قدرت أدفع إيجار بيت. ساعدني فت مشاكل مع صاحب البيت. لما جيت لهون على أمريكا الشيء كان مختلف يعني كتير، ما شوي. يعني حتى عندي ابني عمره 18 كان والبنت عمرها 17، ما خلوها تدرس، يعني ما خلوهم لا يدرسوا ولا حتى لغة خلوهم يتعلموا. ما قعدت هون شهر قالوا لي هدول أولادك 2 لازم يشتغلوا. إذا ما اشتغلوا أنت منين بدك تعيشي؟ فقلت لهم طيب بس يعني ما يدرسوا يتعلموا جامعات أو شيء، بس يتعلموا لغة. قال بالشغل بيتعلموا. أخذونا مرة واحدة على المنظمة بالترين، يعني علمونا إنه كيف نروح على المنظمة ونرجع. ومرة واحدة جابونا يعني واحد من هنيك هو عراقي جابنا على ديفان، قال له من هون بتاخذوا خبز بالسيارة، ورجعنا على البيت. هاي أول ما أجينا وما عاد حدا يعني علمنا. اجيت مرة أنا وابني نفتل إنه صارت الساعة 9 بدنا نلاقي وين المحلات، ما نلاقي. آخر شيء رجعنا بنفس الباص، ما عرفنا. It's very unsettling. You feel lost, you feel confused early on. It's very overwhelming, can be scary. You feel that you don't fit in anywhere. All of a sudden you're not American, but then now you're not Syrian anymore, or you're not from your native country. So you feel a little bit unsettled. And then after, when I see now the families who are resettled here, and I see them, I see the children, the look in their eyes, that vague, that vagueness that they have. One of our goals in the Syrian Community Network is to resettle people with dignity. This word dignity for someone who's of Arab culture, dignity is very important. That you are dignified, that you treat people in a way that is respectful for people, and that's in our culture, that's very important. And one time we had an event, we said that we want to resettle people with dignity. We want people to feel supported and accepted in the community. One of our goals is to connect the refugees to the larger community and to bring the community to the refugees. And that when you create a sense of community for the refugees and a sense of community for everyone, then people feel that they are being resettled with dignity because they are supported, they are loved, they're welcomed, and they're not pushed aside or marginalized. بس لما سوزان تجمع العائلات، تجمع العائلات السورية نهار بتعملنا مثل احتفال. وقتها هذا بس يعني الوقت اللي بنكون فيه مع بعض بنحس انه في عيد، بس جينا على البيوت خلص ما عاد في شيء. تلاقينا احترام احنا يعني بالمواجهة هون مع الشعب الامريكي. يعني وقت يطلع الباص صاحب الباص بقول لي جود مورنينج الصبح، بطلع بالباص بسلم علي. ايام حتى صار يعرفنا، يعني شوفير الباص صار يعرفنا. وقت اطلع لوحدي انا اروح على المنظمة، كنت اروح ادرس بالمنظمة. انا نهار ما تروح مثلا زوجتي مثلا يسألني انه وايف جود، وين وايف بالبيت؟ ما بالبيت جود، ما جود بالوايف. هلا أنا لما تأقلمت هلا صرت انه ساعد حالي بحالي، انه اتخلط مع العالم، اتخلط مع الاولاد. مثلا شوفن شو عم يحكوا القطع، انه اجى ترجمة بالبيت انه احفظها، واقرا كتب انه مثلا يعني كتب سهلة اقراهم يعني احفظهم. وسوزان وخالته سوزان الاخراس كمان صارت تساعدني شوي بالقراي وقت كانت تجي لعنا على البيت. وصرت اتعلم من رفقاتي مثلا. Acceptance is very easy, especially over here, just because of the fact that everyone's from different places. You feel like you're living at a global community. I think that opens you to a lot of culture and things that you never thought you would learn about. Education
is very important specifically for refugee children and youth because they've lost so much of what they've known in their life. They've lost their homes, they've lost their communities, they've lost their country, and in their displacement, the only thing that they can rely on that's stable really is going to school. حاليا والله أنا عم بدرس ما بالكالج، يعني ما عم بروح على الكالج، عم بدرس مدرسة قريبة علي 11 3. لازم أروح أقدم بالكالج عشان أتعلم. وقت اللي بصير بصف الفايف بالكالج فيني أقدم على أي مجال، لأنه لغتي بتصير يعني إنه منيحة. يعني أنا حابة كتير إني أدرس نورس هون عشان يتحسن ظروفنا هون أكتر يعني. لما جيت على المدرسة تعلمت شوي بس في أولاد كتير بيحكوا عربي، يعني بمدرستنا في كتير بيحكوا عربي بس بيحكوا أكتر منا إنجليزي، بعدين بتعلم معهم. بس الأولاد وقت ما بيحكوا إنجليزي ما بيعرفوا هوموركن، أنا بساعدهم بالرياضيات لأنه أنا كتير ذكية بالرياضيات وجد الضرب. وقت كنت أرجع من المدرسة كنت لاقي إنه ما في شيء إنه نطلع نعمله، ما في إننا قرايبين هون إنه نطلع نتسلى. أنا وقت كنت أرسم بالمدرسة مثلا إنه يعطونا مثل دروس أرسم، فعرفوا إنه يعني بحب الرسم وشاطرة بالرسم، فأنسي من الأنسات جابت لي دفتر وتلوين وقلم. فصرت بعد ما أجي من المدرسة ما يكون عندي وظايف ما في شيء أتسلى فيه، فكنت أرسم.